صباح الخير على كل مواليد برج الجدي في كل مكان في العالم. معاكم حاتم النجار. هتكلم معاكم النهاردة عن توقعات برج الجدي، برجنا الحبيب، يوم 15 يناير 2024. النهاردة الاثنين. توقعات 15 يناير بتقول إن القمر موجود في برج الحوت، وهو برج صديق لينا. برج الحوت من برج الأصدقاء لبرج الجدي، وهنتكلم بالتفصيل ايه اللي هيحصل النهارده عمليا وعاطفيا. الشمس موجودة في برج الجدي، وانا بقول يعني ملحوظة: الشمس موجودة في برج الجدي لحد يوم 21 يناير. بعد كده هتتنقل الشمس لبرج الدلو، البيت التاني، بيت الأموال عندك. خلينا في النهارده يوم 15 عمليا. في بينك وبين الوسط المحيط بيك تفاهم عالي جدا، في تواصل. يعني اي حاجة انت عايزها من المجتمع حواليك هتلاقي سهولة في التعامل، او البعض منكم هيستلم مستحقات مالية خاصة بيه. في سهولة في الأعمال بتاعتك، في سهولة في الحركة. إيه، أو احتمال ان يكون في ترضية بينك وبين زميلك في العمل. هو مش زميلك كمان، هو رئيسك في العمل. في ترضية هتحصل. انت كنت متضايق اليومين اللي فاتوا، هو هيراضيك. يعني اجمالا الامور المالية والامور العملية جيدة جدا النهاردة. نيجي بقى للعاطفة. العاطفة هنا المشكلة. انت دلوقتي غير مستقر عاطفيا النهاردة. ليه بقول الكلام ده؟ انت عايز طرف، انا بتكلم سواء راجل او ست. انت عايز طرف والبيت عايز طرف تاني خالص، والمناقشات بينكوا جوه البيت على الموضوع ده. اقول تاني: انت عايز حد او انت عايزة حد، والبيت عايز حد تاني، والمناقشات بينكوا بخصوص الموضوع ده النهارده. وفي مصطلحات عائلية. يعني انت هتلاقي نفسك النهارده عمال آه، بتتوسط لحل مشكلة جوه العيلة. أنا مش هطول عليكم، بتمنى ليكم يوم سعيد جدا لكل مواليد برج الجدي في العالم، لأن إحنا برج مظلوم. وإن شاء الله زي ما وعدتكم، السنة دي السنة بتاعتنا 2024 سنة الجدي بامتياز. يوم سعيد لجميع مواليد برج الجدي. كنت معاكم حاتم النجار.